في فيديو التوكل على الله ذكرت أنا إني نادرا ما بآمن بالسحر والعين، وفي أكثر من موقف في أكثر من فيديو جبت هاي السيرة، وكثير واجهت تعليقات إنه كيف ما بتآمن في العين والسحر وهن مذكورات في السيرة ومذكورات في كتاب الله. علشان نفهم هذا الموضوع مليح وتفهموا كيف أنا بفكر بدي منكم شيء واحد، تشوفوا الفيديو لنهايته. بس هاي المرة إنه تشوفوا الفيديو لنهايته ما هو بكيفي ولا بكيفكم، لأنه إذا قطعتوه بالنص أو قدمتوا شوي عنه كفزتوا من مقطع لمقطع راح يكون آخر يوم انتوا بتشوفوني فيه، راح تشيلوا المتابعة عني، راح تلغوا صداقتي في الفيسبوك في انستغرام، وراح تكون بيننا هاي آخر لحظات. لذلك بطلب منكم انه تتابعوا للنهاية علشان نظل اصحاب. وهسه يلا على الفيديو، يلا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو أول مرة بتشوفني فأنا حسان بدران، يسعدني إنك تشترك في القناة وتتابعني على وسائل التواصل الاجتماعي، وكمان تفعل زر التنبيهات علشان كل ما نعمل فيديو يجيك أول بأول. ولو كنت مش أول مرة بتشوفني وشايفني من قبل فافحص الله بعينك، شوف إذا أنت عامل اشتراك ولا لا، ومتابعني على وسائل التواصل الاجتماعي ولا بعدك مش متابعني. هذا الموضوع بالنسبة إلي جدا حساس، وعلى فكرة أخبركم إني ما كنت ناوي اليوم أحكي فيه، كان عندي هيك عدة مواضيع حابب إن أحكي فيها، ولكن بعد ما قرأت تعليق من التعليقات خطر في بالي. هذا التعليق ما هو هالكد كارثي، ولكن في مثله كثير من التعليقات وبتجيني مئات الرسائل يوميا، كثير في منها من نوعيته. التعليق بيقول إني وأنا أقرأ قرآن ببطل أقدر أخذ نفس وعيني بزيغوا هيك وبدوخ وبقدرش أكمل، فعلشان هيك أنا حبيت إنه اليوم نحكي في هذا الموضوع. راح أبدأ معاكم بمقطع أنا صار معاي من فترة، يعني نقول في 2016، شيء بسيط يعني هيك، بس خليكم للنهاية مش تقطعوه بتفهموني غلط وقتها. اللي صار إنه في 2016 في الصيف كان الشغل كثير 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 قوي عنا في الشركة، وأنا كنت مضطر إني أتواجد في اسطنبول. في اسطنبول يعني اتابع الشغل عن كثب في اسطنبول، ولانه الشغل كثير ضغط وناس رايحين ناس جايين وباصات وطيارات ويعني فانا كنت كثير مضغوط. ما شفت الا عيني من فوق زي اللي يطلع فيها مش عارف، او طلع هيك يعني طلع فيها زي حبه. فقلت لواحد من اللي بيشتغلوا معانا شوفرية السيارات تركي، هو طلع يا زلمه عيني طلع نفخات، شو هذا؟ كثير خفت يعني حبه قاعده بتطلع. فكان لي الحل انه تيجي بنت صغيرة حلوة وشعرها ناعم وتمرق خصلة من شعرها على عينك فبتطيب. وما كذبتش خبر. طيب هاي البنت الصغيرة اللي شعرها ناعم وحلوة منين بدنا نجيبها؟ شو هم كانين بالشوارع يعني هذول البنات مرميين؟ بنت صغيرة طفلة لازم تكون. وابدا ادور، طيب وعيني بتنفخ عيني نافخة، دور كيم حط. سبحان الله، الانسان لما بيكون مضغوط بوعيش. ناسي انه بنت شريكي في العمل بتجنن قمر صغيرة وشو شعرها ناعم، بس مش جاي عبالي. ومرة واحدة تخطر ببالي ارن عليه وكل فورا ولا يهمك. قلت له وينها؟ قال لي هسه بنجيبها. وروح جايبها. بتصدقوش ما تمرر خصلة الشعر عن عيني، تقولوا من هون كانت عيني نافخة، مرت خصلة الشعر فش ولا اشي، قولوا زي السحر. ومن وقتها ولا رجعت اي مشكلة في عيني. قصة ثانية في هاي المواضيع تبعت الغيب والأحلام وهاي الأمور، واحدة من معارفي قدام عيني أنا كان عمرها 15 هيك شيء، سألت شيخ كان في زيارة عندهم على البيت، يعني هو مش شيخ، خلينا نقول واحد طالع على وجهه شوية شعر فهو مسمي حاله شيخ، مش هاي القصة. فقالت له يا شيخ فلان أنا شفت في المنام إني بوكل باذنجان. فقام كلها هذا عريس دمه خفيف واسمر راح يتقدم لك، وافق عليه، وإن شاء الله رب العالمين ربنا برزقكم الذرية الصالحة وبتبنوا أسرة على خير إن شاء الله. وهاي البنت ما بتصدقوش في غضون أشهر قليلة تقدم لها شاب أنغش من هيك وأخف دم حدا مثل هيك ما شفت في حياتي. أشكره بتشوفه وهو فايت من الباب بتقول يا الله قطر قطر شو هذا؟ واسمر اسمر سمار، يعني تعرف بتحط الباذنجاني وبتحطه بتعرف شنو منهم هو، بتعرف شنو الباذنجاني. حقيقة الحلم تفسر كما هو. سبحان الله العلي العظيم. في سنة 2012 وصل في الحال إني أعاني من الأمراض كأني عمري 90 سنة. أمر غريب ما شهدته في حياتي. فعلا طول عمري إني أنا إنسان صحيح وما كان عندي أي مشاكل تذكر إلا هون وهون زي أي حدا، ولكن تلبست
حبستني الأمراض، أطلع من مرض أدخل في مرض، حتى إنه وصل بي الحال إني أخجل إنه صار عندي كيس دواء. كيس دواء يعني هذا مثل جدتي الله يرحمها كان عندها كيس دواء هيك العجزي. مش معقول الوضع اللي وصلت له، معاناة مش طبيعية. يعني أعمل الدور عند الدكتور أحجزه وأحجز أخرى واحد والثاني والثالث، وأكون عامل جدول مواعيد عند الأطباء من كثر ما وصل بي الحال. فعلا حال محزن جدا جدا كان بالنسبة إلي، أيام صعبة جدا. بعض الناس اللي بتعرفني وبتعرف قديش إني إنسان صحيح قالوا لي حسان أنت أصبت في العين. البعض الآخر قال لي حسان هذه أعراض سحر وحجبات، لازم تشوف شيخ. وروح عند شيخ، وهذا الشيخ يعني بجوز في حياتي ما شفت أقوى منه، اللهم صل على سيدنا محمد. مثل هيك شيخ فيش. المهم بحبش كيم وحط، هو الجن اللي عنده وهو اللي بيشتغلوا معاه، وكيان خدمني خدمة العمر. المهم بالآخر اكتشفنا إنه معمول لي سحر. هذا السحر مربوط الحجاب تبعه بذنبة فار رضعي. في الفار العادي اللي هو بلغ، الرضعي اللي بعده معتمد على حليب امه، هذا فار رضعي. المهم هذا الفار الرضعي مربوط بذنبة الحجاب اللي معمول لي. المشكلة مش هون، المشكلة في انه هذا الفار الرضعي امه مختلفة مع ابوه ومقضي الوقت زعلانة عند اهلها، وبترجع يوم في الاسبوع على الجحر تبعها. وهذا الفار الرضعي مرتبط بامه لانه بعده برضع، فلازم تعرف وين امه بترجع على الجحر عشان هو يجي معها وتحل حجاب من ذنبته. ويا حبيبي وننزل لك على الوعر، وبكت ايامها شتوية تقص المسمار مثل ما بنقول بفلسطين، تقص المسمار من السكعة ونلبد لك على باب الجحر. ما هو المنحوس منحوس. طلع ايش؟ اليوم اللي رحنا فيه هو اليوم اللي طلعت امه للفار هذا عند اهلها، وانت بترجع بعد 5 ايام، تقضي جمعة سبت مع اولادها وفي العيله وفي الدار بتنظفها وهذا، وبترد ترجع عند اهلها. المهم احنا وين رحنا سبت بالليل، هي بقت طالعة إلها أبو نص ساعة. 5 أيام يا الله، 5 أيام وإحنا مرميين على باب الجحر تبعهم على بين ما أجوا ما بقول لك المنحوس منحوس، أجوا أثريته في الطريق مسقط الحجاب ساحل من ذنبته. أولاد حلال خلص ربك بده يسرها، أولاد حلال برنوا على الشيخ، يا شيخ في صورة هذا اللي شفناه معاك بحجاب عنا على باب الدار ساقطة. رحنا الله يجزيه كل خير، هذا الشيخ بلش لك فيه وكيم وحط حل قصة الحجاب هاي، والحمد لله رب العالمين من يومها لليوم ما شفت المرض. الله يفتح عليه ويجزيه كل خير. أصدقائي يشهد الله ان اللي بحكيه معاكم في هاي الكاميرا هو اللي صار، واللي بحكيه مع الثانيين في هذيك الكاميرا ما هو. لكن انتوا عارفين ومتأكدين انه اللي بحكيه مع هذولاك الجماعة على هذيك الكاميرا موجود، وفي ناس كثير بتآمن فيه، وفي ناس كثير عايشته، إن كان من قصة العلاجات والعين ومسحة الشعر، وهذا دارج في بعض المجتمعات، وإن كان قصة الأحلام وناس كثير معتمدة عليها في حياتها، وإن كان من قصة الأمراض اللي أنا قلت لكم عنها قبل شوي، إنه ناس مسحورة ومعمولها عمل وناس عايشة فيها للنهاية. أنا من الناس اللي تؤمن في هاي الأمور. تؤمن في إيش؟ تؤمن بالغيب. والسبب ليش أؤمن بالغيب؟ لأنه في كتاب الله مذكور 56 مرة الغيب. أنت مجبر، يعني شئت أم أبيت مجبر حتى تطلع. أول ما بتفتح كتاب الله في أول صفحة بعد الفاتحة، بعدنا ما بدأناش في بداية البقرة، الله سبحانه وتعالى إيش بيقول؟ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. في مجال للتوصيف يا رب، توصف لنا بس أنهم هذول المتقين عشان نعملها، يعني عشان نصير مثلهم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله الله، بعد ما بداش القرآن أول شرط حطه هو إنك تؤمن بالغيب. بالضبط،
إذا ما آمنتش في الغيب ما تكملش، ما رح ينفعك شيء في كتاب الله في هذا الدين. الإيمان في الغيب هو الشرط الأول، منه بنبدأ. هذا الباب إذا أنت ما دخلتش منه مش رح يزبط تدخل ولا من أي باب ثاني. فأنا مؤمن، ولكن أي نوع إيمان؟ إيش الإيمان في الغيب معناه؟ الإيمان في الغيب أني أؤمن أن في أشياء حواسي ما لمستها، ما شافتها، ما حستها، بس موجودة. يعني كيف؟ أنا لما قبل فترة كنت بدي أتعالج في مجال معين، رحت على المستشفى، اخترت أفضل بروفيسور، وأنا قاعد مع البروفيسور وأشرح له، كان في راسي وفي خلفية عقلي إنك أنت لا تملك لي نفعا ولا ضرا، بل أنت واحد من الأسباب اللي الله سبحانه وتعالى بده يشفيني من خلالها فقط، وأنا أعلم أن الله هو الشافي. هذا اسمه إيمان بالغيب، ولكني بمشي في الخطوات الصحيحة. الغلط، كل الغلط إنه إيماني في الغيب يجعل مني إنسان هش، إنسان ما عندوش أي نوع تفكير صحيح، إنسان الهوى بأخذه بجيبه. أي نوع هوى؟ الناس روح عند فلان الشيخ فلان سكر بروح عند فلان، بعدين بيقولوا لي الحج الفلانية، والله بتقعد بتروح عنده بتدير فوق راسك ابصر شو بتفكس بيضه، بروح عنده مكيامي وكامي. ليه؟ لاني مؤمن بالغيب. هم مش ايمان بالغيب، بس عشان تكون عارف هذا اسمه تخدير بالغيب. يعني بعض الناس بتتوجه احيانا في رسائل او غيره، هو بده منك تقول له انه مسحور، بده انك تقول له انتو عيلة محجوب لها. ليه؟ تعرفوا ليه؟ لانه هاي الابره يا الله شو بتريح، طبعا مؤقتا، يا الله شو بتريح، افضل شيء في العالم. ليه؟ ما بنقعدش ندور على اسباب، ما بنقعدش نجتهد نحلل نقيم نحط خلاص احنا مسحورين، يا الله مسهلها، احنا صايبتنا العين، احنا دارنا هذا أسهل شيء بتخدر نفسك فيه، بس اسمه تخدير. بتظل يتراكم عليك المشكلة توصل لمرحلة إنك فقدت السيطرة. أنا مؤمن إنه موجود، ولكني بضع هذا الاحتمال آخر احتمال، بس أنا مؤمن. وطريقتي في حل المشكلة ما هي أول شيء برميه على الغيب، لا، أنا أول شيء بتخذ الخطوات، بتوجه لأفضل طبيب، بتوجه لأفضل بروفيسور، لأفضل حدا بيحل المشكلة، لأفضل مخطط استراتيجي بروح عنده علشان يمسك لي مشروع التجاري ويقول لي وين الثغرات علشان أنا أتقدم. ما أول شيء بخطر ببالي مرت فلان دارت قدام باب المحل ده، لو إزرك متذكر، ومن يومها لليوم احنا بديون. سيبك يا زلمة، مشان الله يا زلمة، مشان الله، والله العظيم تعبنا من هالقصص. روح شوف وين المشكلة، ابدأ تابع الأمور. أنا بقول لك أنا إنسان أؤمن بالغيب. النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة. فإحنا مطالبين نآمن فيهن، ولكن نعرف كيف نآمن فيهن. قبل فترة دخلت على صندوق الرسائل عندي في إنستغرام. هاي فرصة أقول لكم إني أنا نادر جدا ما بدخل على الرسائل في الإنستغرام، ولكني بقرأ التعليقات تقريبا كلها، ما بضيع ولا تعليق، لكن الرسائل فعلا بالآلاف، ما بتصدقوش. دخلت بالصدفة فتحت رسالة منهن، امرأة إيش كاتبت لي: مشان الله يا خالتي، مشان الله، إذا بتحب ربك الله يخلي لك امك، الله يخلي لك اهلك، توصلني للشيخ، نسيت اسمه، الشيخ الفلاني، واذا بتقدر تدبر لي كيف احجز طياره واروح عنده، لاني سمعت انه بركي والناس اللي حواليه بتتبارك وهو بحط عليهم بركه. ما فهمتش كيف بحط عليهم بركه، معه قلم مثلا برش بركه، ما فهمتهاش. وانا اولادي بدي اباركهم، نفسي والله مستعد ادفع كل شيء في الدنيا بس اروح انا واولادي ونقعد عنده ونعيش في حارته ويباركنا ويرضى علينا ويخلي ربنا يرضى علينا. يا خالتي شو اقول لك انا هسه؟ يا خالتي مشان الله أنا إيش أحكي أنا هسه؟ كيف يعني؟ طب يبارك حاله، طب يزبط حاله ما يموتش هو، طب ما يمرضش، طب يعني هو بيقدر هيك يا خالتي؟ طب منطق هذا اللي أنت بتقوليه؟ يعني مثلا يأخذوك عنده مثلا، كيف بده يقعد يبارككم؟ أنا مش فاهم كيف بقعد يبارك يعني. طب هم المبشرين في الجنة الناس ما كانتش تروح تتبارك فيهم؟ منطق هذا الحكي بنفعش، أقسم بالله العظيم ما بنفع يا خالتي هذا الحكي. الأصل فينا مش هيك، الأصل فينا إحنا بنعمل الأسباب اللي بتخلي الله سبحانه وتعالى يباركنا ويبارك أطفال.
أطفالنا ويبارك حياتنا ويبارك أموالنا ويبارك أنفسنا، مش منروح عند حدا يباركنا. يا خالتي خليني أنبهك لشغلي، مش كل حدا طلع على وجهه شعر معناها شيخ، مش كل حدا كلك أنا شيخ أو انكتب قدام اسمه شيخ يعني هو شيخ. ركزي معي يا خالتي، أقسم بالله العلي العظيم عدد مش طبيعي من النساء اللي انضحك عليها وتمارس معها الفاحشة علشان البركات هاي وعشان غيرها. أي حدا بيجي يا خالتي بقولك تعالي أباركك، تعالي أعمل لك أبصر شو ترديش. ما في حدا هيك. إذا بدك تسمع من الشيخ اسمع منه أحكام فقهية، اسمع منه مخطط من بعيد يقولك كيف تعملي، تتبعي أي الآيات تتبعيها، تفسير الآية هاي إيش بيقول، النبي عليه الصلاة والسلام إيش حكي في هذا الموضوع، وبس. تخليش حدا ياخذك على غرفته يباركك ولا على بيته يباركك ولا تروحي على حارته ولا تاخذي طيارات عشان تتباركي. من بيتك بتتباركي إذا الله سبحانه وتعالى برضى عنك. انتهى. سيبكم من هاي الأمور، سيبكم من هاي الغيبيات اللي بس بترجعنا لورا. أنا يوم ما كلي خلي بنت صغيرة تيجي تمسح على عينك قلت إيش هذا مش هان الله. بعدها لما رجعت أنا على فلسطين رحت عند طبيب قال لي هذا من الضغط، من التطليع على التلفون والأشعة اللي فيه واللابتوب قدامك و24 ساعة العين بتنضغط فبتيجي بدها تنفس عن نفسها. أنا ما بفهم في الطب، هذا بتيجي تنفس عن نفسها فبيطلع مثل حبة. فأنا أخذت بعدها قال لي هاي خذ هاي النظارة، استعملت نظارة بعدين نظارة الشمس هاي برضو فيها العدسات نفسها، وأصبحت خلص لما بدي استعمل اللابتوب ولا بدي استعمل التلفون بلبسهم راحت خلصت. البنت اللي كلها الشيخ بدك تتجوزي واحد اسمر أجاها عرسان بعدها كثير وظلت كل عريس يجي تقارنه إذا هو هذا الإنسان الملائم اللي قال عنه الشيخ في المنام على هوى تفسير رؤية الباذنجان، وكل الوقت تحاول تشوف مين فيهم أقرب لعند ما فات فيها العمر، واليوم عمرها فوق 36 وبعدها ما تزوجت، ولما فسر لها الرؤية كانت 14-15. اتقوا الله لما بتفسر للناس. إذا أنت شايف حالك إنسان بتسواش مالكش قيمة، غيرك لأنه بعيد عنك ما بيعرف حقيقتك مفكرك إلك قيمة، فلما أنت بتيجي بتفسر له منام أو حلم بظل ماسكها طول الوقت إنه الشيخ الفلان فسر لي. اتقوا الله لما بتيجوا تعطوا للناس تفسير، اتقوا الله لما بتيجوا تعطوا فتوى. إذا أنت مش من مجلس الإفتاء وإذا أنت مش حدا أهل لهاي الأمور تحكيش. في ناس اللي هي تستحق إنها تحكي، في مشايخ أجلاء، في علماء اللي بتحكي. مش كل واحد يتصدر للفتوى ويتصدر لتفسير الأحلام. تفسير الأحلام بيتم مش هيك. يجب أن يكون اللي بيفسر الحلم بيفسر المنام عالم بحالك ومتابعك وعارف مين أنت، ثم مش أي حدا يفسر. وفي زماننا أنا شايف إنه تفسير الأحلام قد ما بتبتعد عنه قد ما بترجع الأم لصوابها. زهقنا سخافات وتفاهات. مش تفسير الأحلام سخافات وتفاهات لأنه وارد ومذكور، لكن زهقنا ناس بس بتخفش. فأفضل شيء في هذا الوقت نستغني عنه. مش راح تموت إذا ما تفسرش حلمك. والله وتفسير الحلم إيش دي يعمل لك في حياتك؟ إيش بقدم الشيء. وقصة لما أنا في 2012 أصابتني الأمراض كل الوقت وكنت من طبيب لطبيب وكان عندي كيس دواء، تعرفوا كيف حليتها؟ خطر في بالي إيش يا حسان أنت قصرت فيه آخر سنة سنتين؟ في شيء أنت بتعمله اللي عمل فيك كل هذول. فكر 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 فكر. قلت طيب انت رياضي، انت الاصل فيك انسان رياضي، إلك ما يقرب سنة ونص ترك الرياضة اطلاقا. وبدأت بالتدريب على الخفيف، مرة تحمل أثقالات خفيفة، تعمل على جهاز المشي شوي شوي، بفضل الله تعالى وحده بطل عندي أي مرض وصرت إنسان عادي ورميت كل الأدوية ولا أذكر وين آخر مرة أخذت دواء. انحلت بلا فار مربوط بذنبة أمه، بلا أمه حردانة عندها، لا بلا هبال بلا حجابات بلا يحزنون. بآمن والله بالله إني أؤمن بالعين وبالحسد وبالسحر وبالمنامات، ولكني لا أبني عليه شيء في حياتي. وهيك من خالتي ويا بنت خالتي بتمنى إني قدرت أوصل فكرتي. بتمنى إنكم تسامحوني وتسامحوني الجماعة اللي كانوا على هذيك الكاميرا. بتمنى إنكم تنسونيش من دعائكم، وبتمنى إنكم بتسامحوني إذا صدر مني أي خطأ. تابعوني في فيديو آخر، والسلام عليكم.